ما معنى قول السلف الشتاء ربيع المؤمن؟ معنى قولهم الشتاء ربيع المؤمن كما جاء في بعض الآثار: قصر نهاره فسهل فيه الصيام، وطال ليله فسهل فيه القيام. يعني أنه مع قصر النهار وبرودة الجو يكون الصيام سهلا لا يشق على المسلم، فيتشجع المسلم على الإكثار من صيام النافلة. ومع طول الليل تأخذ النفس حظها من النوم، فيقوم الإنسان نشيطا ويصلي من الليل ما تيسر. فهذا معنى قول بعض السلف الشتاء ربيع المؤمن، أي أنه تسهل فيه الطاعات، يسهل فيه صيام النافلة ويسهل فيه قيام الليل والاستغفار عند السحر ونحو ذلك.